the parties called upon the United States to play the role of mediator in determining where the boundary was between those two countries. The role of the American delegation during the Taba dispute between Egypt and Israel stemmed from the Treaty of Peace between Egypt and Israel. The United States was the witness to the Treaty of Peace. معاهدة السلام بتقول في المادة 7 إنه إذا كان في نزاع حول تفسير أو تطبيق المعاهدة يتم اللجوء إلى المفاوضة أو التوفيق أو التحكيم. ودخلنا في مرحلة التفاوض من سنة 82 لغاية سنة 86. وفد المصري يروح إسرائيل، الوفد الإسرائيلي يجي مصر، في خبراء فنيين وخبراء قانونيين وخبراء تاريخ وجغرافيا لمحاولة إقناعهم. The Egyptians from the outset were prepared to settle the Taba dispute. They needed Israel to concede sovereignty. That is, that the area that was in dispute was actually part of Egypt. When we started out this negotiation, it was made pretty clear to me that Egypt was very flexible at developing a settlement where Israel would be allowed to keep the hotel that they was there. Very, very generous attitude. As the dispute escalated and Israel continued to seek sovereignty over that area, Egypt got less and less flexible. الهدف الرئيسي من المفاوضات كان واضحا وقاطعا ومحددا منذ البداية، أن تعود طابة إلى السيادة المصرية. إنما لم تنتهي بإقناع إسرائيل بأن هي تنسحب كما كنا نود من خلال المفاوضات. أنا قعدت 4 سنين كرئيس وفد التفاوض، 4 سنين بتفاوض حوالين مشكلة طابة. ولم نتقدم أنملة. لما فشلنا في المفاوضات كان ملجأنا هو التحكيم الدولي. The peace treaty provided that if the parties are unable to negotiate an agreement over any dispute that arose, they agreed that they would be an arbitration over that dispute. قالوا احنا رافضين التحكيم اطلاقا. توفيق ما عندناش مانع. تركت لصديقي الدكتور أسامة الباز ورقتين صغيرتين، إحداهما سياسية وهي أننا يجب أن نصر على التحكيم. التوفيق اللي بيتقال عليه باللغة الأجنبية conciliation هو لما نختلف دولتين مع بعض يجيبوا طرف ثالث يسموه الموفق. أنت بوجهة نظرك يا دولة ثالثة محايدة فيقترح، يقول أنتوا زعلانين على إيه؟ على كيلومتر، خدوا أنتوا النص وإسرائيل تاخد النص مثلا. التوفيق خطر جدا لأنه التوفيق يستلزم بالضرورة تنازلات من الطرفين، وهذا معناه أن مصر تقبل أن تتنازل عن بعض أو جزء من الإقليم المتنازع عليه، وهذا يؤدي إلى سابقة خطيرة جدا بالنسبة لما تبقى بدون حل من القضية. بس هذا الحل رأي استشاري، إذا وافقت عليه الدولتين ينفذ، إذا واحدة وافقت والتانية ما وافقتش لا ينفذ. هم من أصروا إنه مش هيمضوا ال 14 نقطة دي، وبعت الأمريكان بمساعد وزير الخارجية ستوسل ليتوسط بين الطرفين. I was appointed to the State Department as legal advisor in 1985. The treaty was signed in 79, and virtually nothing had been done to solve the fact that Egypt and Israel disagreed on where the recognized international boundary was between their countries at and near Taba. And so what we did was essentially, once the Secretary of State, George Shultz, assigned that role to me to lead the effort to mediate the dispute. What I did was I prepared a draft of an arbitration agreement to be filled in essentially by the parties point by point. أولاً المعاهدة بتقول التوفيق أو التحكيم، فده موجود في المعاهدة. هم كانوا مصممين إن هم ياخدوا حاجة زيادة، وبالتالي كان لا يمكن نقدر نوصل إلى اتفاق معهم، يا في التوفيق ولا في المفاوضات. مفيش إلا التحكيم، نلتجئ إلى القانون
كما يحكم القانون. وإذا نظرنا إلى النتيجة، إذا أثبتنا قضيتنا ونحن على ثقة أنها قوية جدا، فده معناه أن الطرف الآخر يجب أن يسلم الإقليم لمصر. وإذا خسرنا فنحن لم نضر بالمبدأ، لأنه هذا معناه أن الجزء من الإقليم المتنازع عليه لم يكن تحت سيادتنا ابتداء. هم قالوا ايه رايكم؟ الخطوه الاولى ما جابش نتيجه اللي هي التفاوض، ننتقل للخطوه الثانيه اللي هي التوفيق. قلنا لهم لا، ده تضييع وقت. ما هو التوفيق نوع من التفاوض ايضا، لان في النهايه مهما اقترح الموافق احنا هنوافق او ما نوافقش، او انتوا توافقوا او ما توافقوش. قالوا ما عاوزين ايه؟ قالوا عاوزين نلجا الى التحكيم، ودخلنا في مفاوضات للضغط عليهم ليقبلوا التحكيم، لأن التحكيم في القانون الدولي تحكيم رضائي، يعني ما تقدرش تجبر الطرف الآخر إنه يروح لهيئة التحكيم غصب عنه، ولا يروح للمحكمة غصب عنه، لازم يوافق. Will Egypt make any concessions to Israel in order to break the deadlock over Taba? Concessions? What do I have to give him concession on Taba? It's an Egyptian ambassador. We can't start any talks preconditions. The Israelis never accept any negotiation preconditions. But someone has to give a little something, otherwise they will be stalled indefinitely and the Israelis will always have Taba. Always have Taba? Just will think over this, that they will have Taba forever. It's a difficult thing to say it. حشدت الجهود الدبلوماسية المصرية للضغط على إسرائيل لقبول التحكيم الدولي. كان الرفض الإسرائيلي كسبا للوقت. كان الإقليم المتنازع عليه تحت سيادتها لم يكن لشيء أن يجبرها على التخلي عن طابة. نعمل هيئة تحكيم، احنا نختار محكمين، محكم من عندي وانت تختار محكم من عندك، وبعدين نكمل بناس محايدين، وتبقى دي هيئة تحكيم كأنها محكمة عدل بالظبط، تطبق القانون وتصدر حكم ملزم للطرفين. فضلوا مصرين على الرفض إلى أن جاء في يوم من الأيام قالوا أمام إصراركم الوفد الإسرائيلي منسحب ولن يكمل المفاوضات، وكنا في مينا هاوس في القاهرة. حين ذاك كان بيريز هو رئيس الوزارة، وبيريز كان مصر على أن يقابل الرئيس مبارك ويتفاهم معه. الرئيس مبارك رحمة الله عليه قال له أنا لن أقبل أن تأتي إلى القاهرة واستقبلك في رأس التين، قصر رأس التين في اسكندرية، ما لم تدي تعليمات للوفد الإسرائيلي أن يبقى في مصر وأن يعلن قبول التحكيم. وفعلا اتفقوا على مشارطة التحكيم الساعة 10 بالليل، وتاني يوم الصبح جاء بيريز إلى الإسكندرية لمقابلة مبارك. وفوجئنا تاني يوم بتعليمات جايه لنا من الخارجية، توجهوا إلى مينا هاوس مرة أخرى، المفاوضات ستستمر. الوفد الإسرائيلي أعلن استمراره في المفاوضات وأعلن قبول التحكيم.